وشحال قد نتفكر راه ايام ديال الناس كيصيفطوا الحوت. اسميتك؟ ضحى. ضحى، شحال في عمرك؟ 22 عام. ضحى، شحال الدولار ديالك؟ شحال في عمرك؟ 22 عام. انت باقا ما تزوجتيش ولا؟ لا. فايته مزوجه مطلقه؟ لا، ما عمري ما تزوجت. عزبه؟ ايه. واش كديري في حياتك؟ كنقرا. كتقراي فاش؟ كنقرا، دايرة واحد الاكاديمية ديال ال make-up artist. كديري داكشي د الماكياج ولا؟ ايه. بديتي تتخدمي ولا مازال؟ لا، مازال. واش كتسناي؟ تنكمل في شهر 6. والاصل ديالك منين؟ إيه، من حد بني ملال. بني ملال، تحية الناس بني ملال. شكرا. واخا، وكتكمي كتشربي كداك شي بليه؟ لا، ما عندي بليتي، هي الماكياج، كنشري الماكياج. دابا انت ما ماكياج؟ واحد شوية، ولكن الصباح كنت خارجه وبقى في وجهي. يعني دابا ما ماكيا ما والو دابا؟ لا. يعني البلية ما عندكش؟ لا. وكتصلي شوية ولا ما كتصليش؟ صراحة كنت كنصلي، ولكن دابا لا. علاش مابقيتش كتصلي؟ حيتاش كندير الدفار. خلوك التحرميات. شوية. ما بقاش فيك النية؟ لا، فيا النية، ولكن الله يهدينا. هاكا. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به خصو ضروري يكون هنا في اوروبا ولا تقدري تجيبيه من المغرب؟ لا، خصو ضروري يكون هنا. بغيت واحد بوراقي. بوراقي زعما شي حمق؟ يكون حمق يكون بوراقي. ولا زعما واش خصك ضروري خصك هاد الراجل يكون في الطاليان ولا؟ لا، ماشي ضروري في الطاليان، المهم يكون عنده وراق، يكون حتى في الميريكان، ما على باليش. تقدري تعيشي في الميريكان؟ ماشي مشكل. وشحال خصو يكون في عمر هاد الراجل؟ ما بين 27 28 حتى ل 35. ما بين 27 عام حتى ل 35 عام. وكيفاش كتشوفي الراجل اللي بغيتي تكوني معاه ديال زوجك المستقبلي، كيفاش كتشوفيه زعما؟ يكون حنين ظريف، يعاملني كيف ما كيعامل وحده من خواتاتو، صافي هادشي اللي كنطلب منه. ويكون خدام مزيان، صافي تكون عنده شي حاجة ديالو، ما يكونش خدام عند الناس. ولا غيعاملك بحال خواتاتو غيبقى مع خواتاتو. وخواتاتو راه تا هما يتزوجوا يعقلوا عليه. هو راه غير انت قلتي راه غيتزوجوا، يعني ما غيبقاوش خواتاتو، خصو يعاملك كزوج مع زوجته. لا، جاب شي خواتاتو. زعما داكشي اللي ما يقدرش يديرو مع خواتاتو ما يديروش معايا انا، زعما شي حاجة خايبة ماشي. هاكا واخا. وشنو هما المواصفات زعما اللي بغيتي في هذا الراجل؟ ما يكونش خايب وما يكونش زوين بزاف، يكون عادي. انت تبغي الراجل طول منك ولا قصر منك؟ لا، طول مني. ها شحال فيك في الطول انت؟ مترو 64. زيبونه. يعني هو خصو يكون طول منك؟ خاص يكون فيه اكثر من مترو 82. قياس الخير. هاكا واخا. وشنو هما الشروط اللي كتشرطي عليه؟ يتهلا فيا صافي، تكون عنده دارو. وبالنسبة الى تزوجتي واش غادي تبقاي تخدمي ولا تجلسي في الدار تقابلي راجلك ووليداتك؟ لا، اصلا انا الخدمة ديالي ما كتكونش ديما، زعما حتى لا خدمت بهاد الدبلوم ديالي ما كيكونش ديما، غير راك عارف كيعيطوا لك مثلا تماكي شي عروسه ولا في شي événement هكا ديال الموضة ولا شي حاجه، يعني ماشي ديما، يعني اغلبية راه غادي نكون في الدار. واصلا قريبا نفتح صالون ديالي وغنبقى ديك الساعة في الدار، يعني عندي فلوسي كلشي وغنبقى في الدار، ما عنديش لاش نمشي نخدم شي خدمة اللي موظفه، زعما اصلا انا ضد هاد الفكره. بغيتي تكوني حره ديال راسك. آه، بغيت نبقى في الدار، نخرج غير باش نبدل الجو وصافي، ولا نمشي عند والديا. واخا، وبالنسبة للزيف، واش ناوية ديري الزيف ملي غتزوجي ولا ما عندكش هاد الفكره؟ لا، ما عنديش هاد الفكرة نديرو باش نتزوج، ولكن كنفكر نحاول نقتنع به انا. تحاولي ولكن تقتنعي به. امتى ما عرفتش، يعني من الاحسن ما يكونش باغي وحده دير الزيف، حيت ما غاديش نديرو على حسابه. هكاك، واخا، يعني غديري على حساب من؟ سيدي ربي. ايوا ديري. ان شاء الله، الله يهديني. واخا. معنا ضحى، 22 عام، ساكنة في ايطاليا. طبعا عندك وراقيك وكل شيء، ياك؟ الجنسيه؟ لا، صراحة دابا انا عندي الحق فيها، ولكن راك عارف دابا واخا تكون عندك résidence اكثر من 17 18 عام، خاصك تكون خدمتي هنا ولا قريتي هنا. انا قريت في المغرب وكنت كنجي هنا في العطلة وهكا، فهمتي؟ وما تزاديتش هنا، جيت صغيره. قولي لي انت، الطبع ديالك يعني فيك شوية النقير، ظريفه، ضحوكيه، كيف؟ شرحي لنا شويه، عرفينا شوية على الشخصية ديالك كيفاش دايرة. كلهم فيا على حساب وانت شعطيتيني. وخصك تعرفيني انت باش نتعرف اكثر. دابا انا الصراحة عطيتيني شي حاجة زوينة كنكبرها وكنعطيك ما حسن، عطيتيني شي حاجة خايبة كنكبرها وكنعطيك ما خايب، هذه هي الخلاصه، فهمتي؟ اما باش ما كنظلمش، بحال ما يمكنش نبدا انا شي حاجة. زعما انت هاد الراجل واش غتدخلي عليه زعما مباركة مسعوده ولا غادي زعما غتدخلي عليه بالشر وبشي حاجة خايبة؟ لا، بعيد البلا والباس. يعني راجلك واش غتكوني ليه السند، غتعاونيه باش انه يزيد لقدام، ولا بحال دوك العيالات اللي تبقى تمص منه تمص منه تمص منه تتهدو وتلوحو؟ لا، انا من اللوحوش، انا اللوحو من اللي ما يعاملنيش مزيان، ما عندي ما ندير به. ملي يكون هو باغي يدير شي حاجة انا غنساندو، ولكن ما نحرمش راسي حتى انا ندير داكشي اللي كنتمنى في حياتي، وهو يدير داكشي اللي كيتمنى في حياته. ما عمري غادي نقول ليه المهم ما عليا، انا نساندو غير الله يسهل عليك، ما عندي باش نساندو، فهمتي؟ واخا. مهم، شكون اللي مهتم بضحى 22 عام في ايطاليا، مع عمرها ما تزوجات، باغا شي ولد الناس ما بين 27 عام و 35 عام. الا كان شي ولد الناس هنا، ولكن طبعا يكون في اوروبا كما ياك قلتي انت، خصو ضروري يكون في اوروبا. يكونوا عنده الوراق، راه قلت لك يكون حتى في لاس فيغاس، انا ما عنديش مشكل، المهم ما يكونش في المغرب وما عنده اوراق ولا هنا وحارق ولا شي حاجة ما. OK، نشوفوا شي ولد الناس هنا، نشوفوا شي ولد الناس. تفضل اخويا نبيل، نشوفوا هاد الاخ حمزه، نشوفوا هاد الناس اللي صيفطنا لهم دابا خصهم ياكسبتيو. نشوفوا هاد الولد هذا. السلام عليكم. السلام الحاج. السلام ويا عليكم. الكاميرا ديالك. السلام عليكم. خويا فين كاين انت؟ انا في طاليان انت. واخا، مسح الكاميرا. السلام عليكم. السلام، عندك وراقك ياك؟ ايوه. فرزانو، شكرا لك. اسمك الله؟ حمزة زيو. حمزه، شحال في عمرك؟ 34 سنه. 34 سنه، تبارك الله. مسح اخويا الكاميرا مزيان، ديك الثقبه عندك مضبه. انا كتشوفني؟ فرزان، الله يحفظك. مزيان دابا. ها انت الا قدرتي تفيكسي صافي، خليك هكا مزيان. حمزه، قلتي شحال في عمرك؟ 34 سنه. 34 سنة، العمر كله ان شاء الله السي حمزة. الله يحفظك، لا طول قول لي عمرك. فايت مزوج، مطلق؟ لا، ما مزوج ما مطلق. عازب؟ عازب. شنو تدير في حياتك؟ خدام. فاش؟ شركه. شركة، مزيان. وانت يا ساكن مع والديك ولا بوحدك؟ لا، بوحدي، داري بوحدي. بوحدك، مزيان مزيان. الله يحفظك. وانت يعني ناوي باغي تتزوج على سنة الله ورسوله بالمعقول؟ اييه، ان شاء الله، يبغى الله. ما عمرك خطبتي؟ ما عمرك درتي شي محاولة؟ ما اييه، déjà درت محاوله، جوج محاولات وما ما كتبش الله. هنا نيت في اوروبا ولا في المغرب؟ ومرة في اوروبا، مرة في المغرب. هاكاك. و كتكمي؟ كتشرب؟ عندك شي بليه؟ لا، كانت كنكمي وان شاء وعفى عليا ربي، الحمد لله. دابا ما بقى حتى حاجه؟ لا، والو. وكتصلي ولا ما كتصليش؟ مرة مره، مرة تصلي مرة نقطع، الله يهدينا. مرة تصلي مرة تقطع، واخا. تفضل هضر مع السيده. اييه، السلام عليكم اختي ضحى. سلام خويا، لاباس؟ سلام، الحمد لله، الله يحفظك اختي، انت لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله. شنو بلاصة كنتي في ايطاليا انت؟ فيرنز. Piacere. انت؟ Io sono a Gorizia, provincia Gorizia, Pordenone. ما عرفتش الفقيه واش غيعرفها ولا لا. فين جات هادي؟ بوردينوني في حدا فينيسيا. اه، انت في الفينيتو. Sì. مزيان. شحال عندك من عام انت اختي؟ 22. اه، باقا صغيرة. انا سمعت النداء ديالك، قلتي حتى لحد 35، عندي 34 سنة. مشرفين. واش خدام؟ خدام fabbrica. ديال Operaio، operaio. هي اول ما تسولك فاش خدام. طبيعة الحال. Operaio professionale taglierina، كنخدم في ال settore della carta. الفقيه يقول لك نقدر نغلط في العربية. المهم خدام في شركة وصافي راهو. واخا. عندي داري، عايش بوحدي، الحمد لله. كاين دارك دارك ولا كاري؟ لا، انا في طاليان كاري، وفي المغرب عندي داري، ولكن في طاليان كيهمش في كاري. المغرب، كيهم هنايا، حتى انا كاع ما بغي نعيش في المغرب. وانا siamo in affitto، tutti quanti siamo in affitto. عندك شي بلية؟ لا، راه déjà سولني الفقيه، كنت كنكمي وعفى عليا الله، الحمد لله. انت من الاصل ديالك؟ خريبكة الفقيه. خريبكة، مزيان، متشرفين، تحية ناس خريبكة. الله يحفظك، الله يكبر بك الفقيه. واخا، شنو هما الشروط ديالك اخويا؟ وتكون بنت الناس وتبغي دير الزيف كيف ما قالت هي، قالت لك انا ما نديرش الزيف mais على قول هو. ما غنديروش. ايوا، انا ما درتيش على قبل الله، راك ما غديريش على قبلي انا. طبيعة الحال. ايوا، هادشي اللي كاين، هادو هما الشروط ديالي. وشنو هما الشروط ديالك انت؟ لا، انا ما نديرش الزيف، نحبسوها هنا. ايوا اختي. لا. دير الزيف؟ لا، ما نديروش على قبله. وانت ما درتيش على قبل ربي، هذا غديري على قبلي انا؟ ما عندكش الحق تحاسبني اخويا. انا ما نحاسبكش اختي، انا كنقول الشروط ديالي انا. لا، ما عندكش الحق تقول لي، ما عطيتكش الحق. È la tua libertà. شكرا شكرا شكرا. ماشي مشكل. واش غادي نقول لكم، قوة الا بالله العظيم. ما حتى شي حاجه، راه ما قال انا لك كنقول والو. لك più avanti، من هنا لقدام زعما، ماشي دابا. آه، من هنا لقدام انا ما عارفاش امتى، ممكن 5 سنين، ممكن 10، ما متاكداش دابا من الامور، خاصها تكون واضحة وما نقدرش نكذب عليك. ولكن الا بنتي قبل من 5 سنين؟ الله يسمح ليا. آه، هذه الحلاوه. واخا، ما شوف شوف، هو المسالة وما فيها، انت قبل ما تطلع شفتيها بلا ما ديرش الزيف، يعني انا بالنسبة ليا هاد القضية دي كتبغي شوية ديال الوقت، يعني ماشي السيدة راه ما فهمتيني، وهي مع الوقت، هي واخا تقول هاد الهضره، هو خص تكون مفاهمه، فهمتي؟ راه تقدر هي كتقول، ولكن راه ملي غتدخلوا في. انسان اللي غيدخل غيتعارف وغيتعرفوا الوالدين وغيكون التفاهم وغتحس بك انت معقول وباغي فعلا معقول وانت هي معقول، راه غديروا في البلاصة ديالو، فهمتيني؟ الانسان دابا كيهضر ها كيدوي ما عارفش شنو هو كاين في المستقبل. وانت عندك عادي المراة تخدم؟ ماشي مشكل، الخدمة ماشي مشكل. وانا راني شويه كندير اشهارات ديال النضاضر، يعني موديلا. انا راه سمعت النداء، سمعتك عندك ال settore. يعني نقدر نلبس شي حاجات كيف ما هم بغاو. لا دابا حنا هضرنا على الخدمه، ما هضرناش على اللبس. إيه، ماشي خيبه ولا شي حاجه، però dipende. بحال اش كتلبسي؟ شنو كتلبسي مثلا؟ تقدر تكون شي كسوه قصيره، ما عرفتش، نقدر ندير اشهار مع راجل، هو راه غير عمل يعني. وحنا ولينا في البرتقاله المرة. انت تهضر. شوف حنا راه مغاربه، حنا راه تشوف حنا راه مغاربه، انا ماشي نقول مغاربه، ولكن كاين ممثلات مغربيات، موديلات مغربيات، لا؟ كاينه. حياتي مالي تنقول. ايوا راه انا حياتي. الفنانات ديالنا ما شاء الله عليهم. انا راه نجاة الوافره من العائلة ديالي. انا راه اسماء الخمريشي دير لها abonner. هي هو ممثلة ديالنا قديمه، عرفتي راه مية مات كانت كتمثل مع رشيد الوالي، كنت نتفرج فيها. والله. واش تفرجتي في الفيلم ديالها ديال رشيد الوالي؟ ما تفرجتي؟ لا، انا كنت تفرجت فيها مع حسن الاسامي، i nomi non me li ricordo. ومنين ما تفرجتيش في ذاك المسلسل الفيلم ما كاين والو. واخا، اش بغيت نقول لك دابا، انت شنو هما الشروط اللي كتشرطي على هذا الراجل؟ وانا بعد الصراحة تفهمونيش غلط، ولكن انا بغيت واحد ب projet ديالو. انا قلتها في الاول، قلت بغيت شي حاجة ديالو، حيت انا غتكون عندي شي حاجة ديالي، يعني ما غيكون واحد شوية المستوى ديالنا بحال نكون انا كندخل اكثر من راجلي، انا ما بغيتش. لا، خاص يكون ديما الراجل اقوى من المراة. لا ما تقولش كتدخلي اكثر من راجلك، انت ما عارفانيش شحال كتدخل باش غتقولي الهضرة هذه. واخا. وانت مازال كتقراي، انت مازال كتقراي، انت باقي ما ساليتيش. لا انت ما عارف والو. كتعبر لك ال tension بالفن. انت اللي ما عارفه والو اختي. كيبان انت اللي ما عارفه والو. لا والله، وانا ما عارفك، ما انت عارفني، انت قلتي انا ما حكمتش عليك، انا غير قلت لك باش تفهمني. عارفك. وانا ما نخدمش بوحدي باش ما نخلصش القاص وباش انا بغيت راجلي كاع ما يخدم عني. حيدك من البوق لتحت. انا محيد مزيان. لا انت تقريبا شحال كتخلص في الشهر؟ Quasi 2000، diciamo 2000. مزيانه، 2 المليون راه مخيره، اش بغيتي تقدي؟ Dipendente، فهمتي؟ Dipendente، كلشي كيخلصوا هما، sono responsabile loro، فهمتي؟ ماشي غندير attività ديالي، ما غنبقاش حتى الناس، غنبقى نفكر les tasse، غنفكر هنا، غنفكر هنا، quindi preferisco rimanere indipendente. وانا راه تابعه الحرفة ديال بابا، وبابا عنده الصالونات، يعني عنده شي 3، الرابع جاي في الطريق، كل واحد كيدخل اكثر من 4000 اورو، هذه القليله. ايوا اختي تبعي حرفة بوك لا يغلبوك. راه قلت لك ما تقولش ليا، يسحب لي تقول لي شي بزاف. انا قلت لك شنو كاين السلفقيه. اش غيقول لك؟ اكثر من 2 المليون اما غتلقاي. 2 المليون راه هي ال top، تبارك الله. الحمد لله. المهم الا ما ماشي مشكل، انا ما عنديش مشكل نهبط ومرة اخرى ندير النداء، انا راه كنتبع سلفقيه، ماشي مشكل انا. مرحبا اخويا، على الراس والعين. الله يسهل عليك اختي. الله يسهل عليك. انت ضاحكين، عندك تقلق ولا شي حاجه؟ ويلي لا، ويلي علاش غنتقلق اختي؟ ويلي. الله يحفظك. الله يسهل عليك، الله يجيب لك شي ولد الناس، الله يجيب لك ما احسن، كي غنقول. الله يجيب لك انت ما احسن مني، تكون دريويش. الله يحفظك. داكشي اللي طالبين غير بنات الناس. الله يحفظك. واخا قلالو شوية راه كنلقاو ما عند السي الفقيه. مرحبا، دير واحد القضيه، انت هبطي، خليك اخويا، انت بنتي ليا معقولة غتبقى. الله يحفظك السي الفقيه. هي ما. شتي انتم ما بقيتوش باغيين تزوجوا، انتم راه ما بقيتوش باغيين تزوجوا، اقسم بالله ما بقيتو باغيين تزوجوا. دابا بغيت نفهم واحد القضيه، واش اللي باغي يتزوج، اللي باغا تزوج ما كتقولش هاد الهضره بعدا ديال لا انت كتشد الراجل ما خصوش يشد قل مني. اختي انا راك عرفت، انايا عرفت ناس تزوجوا بعيالات تبارك الله نسابهم جوري كوين، الله يحفظك اختي شكرا. نسابهم يعني بات المراه هو اللي خدم راجلها وهو اللي رقعو وهو اللي ضرب عليه حتى شد منصب زوين، وتعاونت مع هذيك بنت الناس وهزاتو وحتى دار حتى وقف على رجليه. ما الهضره كتقول لي انت راه ماشي ديال الانسانه باغا تزوج، ومع احتراماتي لك. انا ما بغيت نقول له والو، الله يحفظك الله يحفظك. لا وبصراحه انت كتبان، صراحه انا ارتحيت لك، كتبان انسان طيب وانسان معقول ولد الناس، واللي معقول راه باين معقول، باش نكونوا واضحين. اللي باغا تزوج وفعلا باغا تزوج ما كتشوفش الماديات. الله يحفظك. كتشوفش الماديات، كتشوف ولد الاصل. انتم ما بقيتوش باغيين الاصل، ما بقيتوش كتشوفوا ولاد الاصل، وليتو تتقلبوا غير على الفلوس. خصو يكون يشد اكثر مني، خصو يكون عنده الدار، خصو يكون عنده الطوموبيل. لا اختي، هي هادشي مهم. هي راه كذب عليك الكذاب. شوف هي باقا ما كتشد والو، راه قالت لك باقا كنقرا السي انا راه سمعت النداء من الاول، راه باقا كتقرا. لا شوف، هي الفلوس مهمه باش ما نكذبوش على راسنا ولا ننافقوا راسنا. الفلوس هي اساس الحياه، لما كانش فلوس ما تقدرش تعيش. يكذب عليك الكذاب يقول لك ولا الفلوس خنز الدنيا. عاود لراسك ديك الهضره، ما تقوليش ليا. الفلوس مهمه في الحياه، بلا فلوس ما غتسوى حتى حاجه في الدنيا، خصوصا اليوم كنعيشوا مع الحقاره. الا ما عندكش compte bancaire عامر وطوموبيله مزيانه ودار مزيانه يحقروا. باش نكونوا واضحين، هذا الوقت بغات بحال هكا. قول لي انت، هاد السيده اللي باغا تزوج بها شحال خصو يكون في عمرها؟ وتكون كبيره شويه. انا راه حتى 22 عام راه بانت لي باقا صغيره شويه. انا ماشي عنديش مشكل حتى ل 27 26 عام ماشي مشكل، المهم تكون بنت الناس وتكون معقوله. لا اجي نقول لك، تقدر تجيب شي بنت ناس من المغرب؟ ماشي مشكل، الا كانت بنت الناس ماشي مشكل سي الفقيه. ولا تخاف؟ ماشي تخاف، الا كتخلع غير هضره بنادم وداك الشيء اللي واقع، راك انت عارف، راك انت ولد هنايا وانت عارف. ولكن ماشي مشكل، راه كيف ما قلتي الا مشيتي وشفتي وهادي تقدر ترتاح، فهمتي؟ انا ما عنديش مشكل، فهمتي؟ انا راه نيتي فهمتي، نيتي تغلب اي واحد، تغلب بنادم، فهمتي؟ يعني انا ما عنديش مشكل، انا نمشي بالنيه واللي جاب ربي اللي هي اللي كاينه. اريس خويا الله يحفظك شكرا. واخا قول لي، هاد السيده اللي انت ناوي مع الحلال شحال خصو يكون في عمرها خويا حمزه؟ ما تفوتش 26 عام. يعني لا اعطيني من ابتداء مش من عمر. ابتداء من 23 26. الاخوان واحد القضيه، شي وحدين شفتهم كيسبوا في ال commentaire البنت، ما نبغي ما نسمعش شي واحد يسب البنت هذيك. البنت هاد البنت اللي كانت طالعه هذه بنتنا واختنا وفيها اي وبنت بلادنا، والله يسهل عليها والله يبارك لها في صحتها والله يخلي لها والديها والله يبارك لها في الحياه ديالها. حنا ناقشنا الفكره، حنا ما كنطيحوا حتى شي واحد. هاد السيده الطريقه باش هضرت مع السيد ما عجبتنيش، وانما كنحترموها وكنقدروها والله يسهل عليها، لكن حنا كناقشنا الفكره. الفكره ما خصهاش تكون، هذا هو اللي كاين. فكره ناقصه وغالطه ومش حشومه نقولوها. اللي باغي المعقول راه باغي المعقول. واخا قول لي، هاد السيده اللي باغا تزوج بها ما بين شحال قلتي العمر؟ ما بين 23 26. بغيتي شي بنت ناس ما بين 23 عام حتى 26 عام، وشنو المواصفات اللي بغيتي فيها؟ واسير فاش نقول لك، تكون غير بنت الناس وتكون معقول وصافي، ما كاينش شي مواصفات. انت ما كتكمي ما كتشرب ما كدير الجوانات ما والو؟ لا انا كنت كنكمي الكارو. الجوانات؟ قطع. لا داكشي شحال هذا ما بقاش داكشي، الحمد لله. من الخدمه راك عارف، ما يمكنش تكمي جوانات وتخدم، انت راك عارف السي. هاكا واخا، وشنو هما الشروط اللي كتشرط على بنت الناس؟ والشروط شنو نقول لك، الخدمه بالنسبه هما تيحكروا بزاف على الخدمه. اي نخليك تخدمي ولكن فين بغيت انا، يعني الخدمه الا ما بغيتهاش انا راه ما نقول لك لا. يعني طاليان زعما شي خدمه، راك عارف الخدامي ديال بنات الناس راه مبينين. واخا بلاتي نشوفوا شي بنت الناس هنا مهتمه بهذا السيد. الا كانت شي بنت هنا ما بين 23 عام و 26 عام، اللي بغيت نسولك عليه هو الا كانت مطلقه ماشي مشكل؟ ماشي مشكل، ما يكونوش الوليدات وصافي. واخا، شكون اللي مهتمه بهذا الولد حمزه؟ قلتي العمر حمزه؟ 34 سنة صافي. حمزة عنده 34 عام وساكن في الطاليان وبوراقيه وبكل شيء وبخدمته، باغي شي انسانه معقولة ما بين 23 عام و 26 عام، تكون فايته مزوجه ولا ما عمرها ما تزوجات ماشي مشكل. بلاتي نشوف هاد السيدة قالت طلعني. تفضلي اختي. الو. اختي كاميرا دير. واخا منين نديرها؟ منين نفتحها؟ من تحت. تفضلي. الو. مهتمة بهاد السيد هذا؟ لا سير فقيه، انا اللي صيفط لك message شوية دابا طالعه، غير نسلم عليك. الله يحفظك، شرف لي اختي، الله يكبر بارك بك. لاباس عليك، عواشر المباركة. علينا وعليك، الله يكبر بك. الله السلام، الله يبارك فيك السي رفقي. والله الا غير عزيز علينا وطلعت نسلم عليك. الله يكبر بك اختي، الله يحفظك، الله يشرف لينا اختي. تحياتي اختي، الله يحفظك، الله يكبر بك. شكرا. مع السلامة. واخا دابا الولد خصو يتزوج، راه ما يمكن لياش يبقى ليا هنا الدري في اقرب وقت خصنا نلقاو ليه شي بنت الناس. وعاونونا الناس اللي في les commentaires، الا بانت لكم شي بنت فيها الضوء وبنت لاصل طاقيوها. السيد باغا شي بنت الناس ما بين 23 عام و 26 عام، تكون انسانه معقولة. السيد راه في الطاليان وخدام وكلشي، على تا هو مسوق ليا راه جالس كياكل. لا انا كنصنت لك السي رفقي. ها؟ كنصنت لك. تصنت ليا؟ انا معاك السي رفقي. شرف لي انا معاك السي رفقي. شرف لي اخويا. السلام عليكم. Attends, c'est le Attends. سلام. اختي كاميرا دير. بلاتي ندير حاجة، شي حاجة. أماني مديري لا. واخا. تفضلي اختي. Oui, واحد سي الفقيه عايش فيها سالية. تفضلي. دابا سلام. السلام. ما تتبانيش اختي. ماشي. بعث ليا الكاميرا. راه بعثتها لك. الو. اش كتخري عليا تما؟ برك كتوحوح عليا تما، ينعل باباك الكلب. المرة اللي قالتها لك راه غنشد شي خانزه هنا غنقادها، انا تنقولها لكم. طلعتي هضري صحيحه وهبطي صحيحه، اما فينا ما نريبو هنا. هضري مقاده، الله يرحم لك الوالدين. الهضرة ديال الريبان ما عندنا ما نديرو بها. طلعتي هضري صحيحه. السيد باغي شي عاود اخويا النداء ديالك عاود. حمزة من ايطاليا، 34 سنة، شي بنت الناس من 23 حتى 26 27 سنة. شي بنت الناس ما بين 23 عام و 26 عام. واخا بلاتي نشوفوا هاد البنية دابا قالت لك مهتمة. شيماء طالعه اختي. والله الا مهتمة. يا طلعي، حنا صيفطنا لك، طلعي. اللي مهتمة بهذا الولد تكتب. تفضلي الكاميرا اختي. واخا دابا مزيان. اختي مهتمة بهذا الولد؟ خويا بطيء، اسمح لي خويا حمزة. ما تقولش هي مساعدة، لان ما كاينش المساعدة الان، حنا دايرين البرنامج باش نكون واضحين معاك. تسمعني. انا واحد النهار كنت طلعت معاك وكنتي قلتي لي نشوف الوليد وجيبي لي الوراق وداك الشيء، من تما وانا كنحاول، وانا ولدي خليته فايق، والله الا هو فايق حدايا غير باش. ولكن دابا ما يمكنليش نساعد، لان دابا انا كاين في وسط البرنامج، فهمتيني؟ انا طلعتيني كنتي مهتمة بالولد، فهمتي؟ الله يجازيك بخير، الله يرحم لك الوالدين. شنو يشرب الدواء والله ما عطيتو ليه غير باش يطلع معاك. ما كنسمعكش بعدا. قلت لك ولدي تيشرب الدواء وما عطيتوش ليه غير باش يطلع معاك، باش ما ينعسش. اشنو المشكل دابا؟ ولدي عنده التوحد وعنده اعاقه في رجليه. إيه، ولكن غادي نطلعك، ولكن ماشي دابا، حتى لواحد شوية بما نكملوا مع السيد ونطلعك. انت باقا انت باش تاكد، اجي هاو انت. باش تاكد، حيت ديك المرة ما كانش فايق، دابا ما عطيتوش الدواء غير باش يبقى فايق. وانت ما مزوجاش؟ خويا انا مزوجه ولكن انا كاريه، والعلاج ديال التوحد، ولدي عنده اعاقه في رجليه كيمشي على صبعان وبحال هكا. هو هذا ديالو، حيت ديك المرة فاش طلعت انا ما كيسحبش ليا غادي تطلعني، غير جيت وصيفطت وطلعتيني وقلتي لي ما عندكش شي حاجة كتثبت. ها هما ديال الوراق ديال رجليه كيفاش كيتمشى. انت الله يشافيك. الله يشافي اختي، الله يشافي. صبعان وحنا كنمشيو بحال هكا وهو كيمشي بحال هكا. ماشي مشكل الفقيه، الا بغيتي نهبط حتى المرة اخرى ونخليك مع السيدة ماشي مشكل. لا تنكملوا. واخا اختي شوف انا نخليك معايا واحد شوية ونعاود نطلعك. صافي. يلا الله يسهل. عاود اخويا انت هو الاول، راك انت طلعتي باش دير تزوج، مالك انت طالع تفسد ولا طالع دير الحرام؟ راه الزواج تا هو راه مساعدة، حتى حنا راه كنساعدوا الناس. عاود اخويا النداء. انا قلت لك حمزة 34 سنة من ايطاليا، يقلب على شي بنت الناس من 23 حتى ل 26 27 سنة. من بين 23 عام بغيتي شي بنت الناس ما بين 23 عام و 26 سنة. OK نشوفوا هاد السيدة، تفضلي اختي، تفضلي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تفضلي اختي العزيزة، تفضلي. السلام سي الفقيه، كي داير لاباس؟ الله يحفظك اختي، بارك الله فيك. سي الفقيه من قبيلة وانا نصيفط لك طلعني الحمد لله ملي طلعتيني. بغيتي هاد السيد تزوجي به؟ ايوا مرحبا، الا كان في المكسب. يلا ديري الكاميرا ديالك. كي ندير صيفط لي كاميرا، كي ندير نوطه ما عرفتش. صيفط لك، تفضلي صيفط لك. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. مسحي الكاميرا ديالك اختي. داير خويا لاباس؟ مسحي ديك الثقبه الفوقانيه. اسميت. السلام عليكم. وعليكم السلام اختي، بخير؟ لاباس بارك الله فيك. سميتي وداد. وداد، نهار كبير هذا. وانا سميتي رجا. بارك الله فيك. قولي لي شحال في عمرك؟ 28. 28 عام. فين ساكنة؟ بركان. بركان، ما شاء الله عليك. تحية للناس ديال بركان وتحية للناس ديال الجهة الشرقية. كاين شي كران ولا ما كاينش؟ بارك الله فيك. موجود الخير، مرحبا. الله يودي. الله يحفظك، الله يكبر بك. قولي لي فايته مزوجه وداد مطلقه؟ مزوجه ومطلقة. ياس الخير. وفا عندك شي وليدات؟ لا ما عنديش. هذا قبيلة هو يصرت بحال الحاج موسكا. مني طلع معايا ولدك. كنا فطيتينا سلطة. قولي لي اختي، انت شنو تديري في حياتك؟ اشنو كديري في حياتك؟ انا الصراحة غير كنخدم مرة ménage، مرة في ال restaurant، مرة كنسربي، مرة ما عنديش يعني شي خدمة رسمية. وهذيك مالها كتقري فيك اللي حداك؟ هادي الوالدة راه جالسة معايا. الله يخليك، الله يخليك. قولي لي كتصلي ولا ما كتصليش؟ ما نكذبوش على الله، مرة نصلي مرة نقطع. وهاد السيد ناوية مع المعقول معقول ولا غطلعتي بغيتي دوزي الوقت؟ طوني. لا والله الا كان معقول مرحبا. يلا تفضلي هضري مع السيد، تفضلي مع السيدة. السلام عليكم اختي، سميتك؟ السلام خويا، لاباس؟ مرحبا، الحمد لله مزيان. شو سمك الله اختي؟ سميتي وداد. خويا قرب التليفون شوية الله يرضي عليك، حيد يدك من البوق. وداد اختي، متشرفين. متشرفين. شحال عندك من سنة وداد؟ 28 قلتي؟ 28. من بركان ياك؟ بركان. تبارك الله. انا راك سمعتي النداء ديالي ولا نعاود لك؟ عاود من جديد، عاود. انا حمزة من ايطاليا، الاصل ديالي خريبكه، وبقيت كنت في ايطاليا. انا عندي 20 سنة في ايطاليا، خدام الحمد لله، عندي خدمتي، عندي داري، عندي كل شيء، وناوي زواج ان شاء الله. عندي 34 سنة. والو ما تنسمعوكش يا حمزة، قرب الصوت ديالك. دابا كتسمعوني؟ متشرفين خويا، متشرفين. متشرفين اختي، الله يحفظك. المهم انا راه انا عندي قلت كل شيء، الا كنتي ناوي الحلال وناوي المعقول مرحبا بك. انا راه الشروط اللي عندي هو تكوني بنت الناس، وان شاء الله الا كتبت شي حاجة بيناتنا راه دير الزيت ان شاء الله، وصافي هادشي. ان شاء الله اللي في المكتب تلحق، اللي دارها ربي هي اللي تكون. هذاك شو اللي كاين، الله يسهل الله يسهل. وانت شنو هما الشروط ديالك اختي؟ انا ما والله غير يكون ولد الناس ومزيان، وهذا الشيء اللي ما عنديش شي شروط زعما، اللي الا كان بخدمته زعما قادر بيا، بغينا غير راحة وهادشي اللي كاين. اللي غيكون قدا وقدا. انا كنشوف ولد الناس يقدر بيا يتهلا بيا، اللي كتبو ربي هو اللي كاين. يعني ما غاديش تشرطي عليه شي شراط ولا شي حاجة؟ لا لا لا، ما نشرطش عليه، الا كان هو بغى يتهلا فيا راه يتهلا فيا بلا ما نقول له. اسمح لي قاطعكم. قلتي مزوجه ومطلقة ياك؟ هادشي اللي بغيت نعرف. اسمح لي. عندك الولاد؟ لا. ما عندكش الولاد؟ لا. ايوا شحال يعني فرتك بكري؟ يعني شحال المدة ديال الزواج اللي تزوجتوا؟ باينة عفريته، باينة جنيه. شحال؟ لا لا. دابا 3 سنين ملي طلقت. Non، المدة ديال الزواج انت والراجل ديالك، انت والطليق ديالك. جلست انا وياه واحد 5 سنين هكا ولا. تبارك الله. انت عندك بنت ياك؟ وعلاش قلتي لي ما عنديش الولاد؟ ما عنديش زوجي، ما عنديش. نربي وليدات. الو، واش عندك بنيه؟ تقطع تقطع ولا انت كذبتي؟ انا نقول له غير ما عندهاش باها، قولي له نيش قولي تقدرت عليا، قولي له والله تلفقي ما عرفتش ما نقول لك. واش عندك الاولاد ولا لا؟ تقدرت عليا. هادي مالها تبلوكات. واش تدوي؟ راني كنسمعك والله الا حشمت ما قديتش، كذبت وقدر الله. وحصلت صراحة، ما عندي ما ندير. وعلاش كتبدلي عليه كتقولي ما عنديش connexion؟ بلا ماكياج. علاش كتقولي ما عنديش؟ ماريت بلا ماكياج. وعلاش كتقولي ما عنديش ال réseau؟ كتكذبي عليا. لا والله ما كذبت، غير هو كان وقف واحد الساعة ما كنتش نسمع. اي عندك البنت، عندك بنت، وعلاش كذبتي عليا قلتي ما عنديش الاولاد؟ وخفت شي واحد ما يكونش باغي الولاد. ايوا راه هو ما باغيش الاولاد، على سلامتك. شحال في عمرها؟ عندها 4 سنين. 5 سنين هي مزوجه الفقيه. اه راه هي 5 سنين قالت لي مزوجه، يعني راه اي الصراحة ما عندها عندهاش. بنيه، ولكن بنيه زعما مقبولة، زعما ماشي زعما ما يكونش عاشي بوركابي. اما البنيته مقبولة صراحة، توكل على لا الله. والله الا في حق الله عندي بنيته. توكل على الله ولا لا؟ ما عندهاش كيتخزز على شي. واش غنقول لك السي الفقيه؟ كيتخزز تا هو. واش بغيتيها ولا ما بغيتيهاش؟ واش بغيتيها ولا ما بغيتيهاش؟ جاوبني. ما بغاش ما بغاش. لا السي الفقيه. ها؟ ولا السي الفقيه لا. ما بغيتيهاش. ماشي ما بغيتهاش، ما قبلتش الوضعية وصافي. يعني ما هو اصلا قال لي الاولاد ما بغاش معليش الاولاد. معليش خويا. هو الصراحة. معليش خويا معليش، الله يحسن العون، كل واحد وظروف، الله يسهل عليك والله. اختي انا نعاون نطلعك اختي وديري النداء ديالك صافي. صافي خويا واخ. يلا تهلا. ما علينا اختي. هي والصراحة السيد راه كان معقول من الاول، قال لك انا الا كنت مطلقه ما يكونش عندها الاولاد، يعني ما يمكنش هو يتحمل شي حاجة قدامكم باش يتصنع باش ينافق، راه قال الحقيقة، راه هي اللي ما كانتش صادقة وكذبت علينا. هي السي الفقيه راه زوينة، دريه مقبولة تبارك الله. دريه زوينة صراحة، الله يعمر يا الدار، دريه نقية وباينه بنت الناس صراحة. شكون راك شفتيها مسكينه ملي كذبات وهذه عرفت راسها كذبات، راك شفتيها حشمات وما بقاتش. لا اقسم بالله هذه الانسانة اقسم بالله الا بنت الناس، باينة بنت الناس. شوف ملي كذبات والله العظيم الا ولا عندها ذاك الفرج وهنا طبيعي ديال ربي. حشمات مسكينه. واه عرفتي ذاك الفرج اللي كيديروا شي يحمرونا، هي عطاها لها الله والله العظيم من طبيعية. الله يسهل عليك. كاينين دوك السلقوطات دوك المجبهات كيكون جبهتهم خارجه بتاع حراميات وقوالب، فهمتي، كيبقاو يديروا فراج وما كيحمرش لهم هنا، ما عندهم تاع حراميات بزاف وجههم، هي كتحمر لها داكشي من عند ربي. واخا عاود اخويا النداء ديالك عاود. الحمد لله اخويا 34 سنة. ما تنسمع صوت على دوك التقبات ديالك، دخل الصوت فيهم، زيد دخل الصوت فيها شوية. دابا كتسمعني؟ عقف الصوت فيها شوية. دابا كتسمعني؟ دوي. دابا كتسمعني؟ دابا مزيان، عاود النداء. انا راه معاك حمزة 34 سنة، ساكن في ايطاليا، كنقلب على شي بنت الناس من 23 حتى 27 سنة. شي بنت الناس ناوية المعقول مرحبا. هاكا واخا نشوفوا هاد السيدة قالت لك مهتمة. واخا اللي مهتمة بحمزة راه كاين في الطاليان، الا بغيتي اختي خصوصا البنات اللي كاينين في الطاليان، بغيتي تطلعي انت تكوني بنت الناس تكون هذا ما يخصك حتى خير، تهلا فيها ولا لا؟ ويا مرحبا بها، وحنا داكشي اللي بغينا فين نتهلاو فين اللي تهلا فينا. ايوا السلام عليكم. الا كانت شي بنت الناس هنا تكتب، الدري راه معقول. الا كانت في الطاليان مرحبا، الا كانت في الطاليان احسن. هو ولا كيتهرب؟ لا لا ماشي مشكل. ايوا كنتي قلتي في الاول ماشي مشكل، دابا وليتي تهرب. ما راك عارف المغرب السي الفقيه، حنا الا كانت هنا من الاحسن، اما الا كانت في المغرب ولا كانت في الزهر وكانت في الا كان ربي مكتب لك في المغرب اش غدير؟ السلام عليكم. نعم تفضلي اختي. عليكم السلام. السلام. تفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله ينعل زبور امك. ارى لي شي بنت الناس مهتمة بهذا السيد. الاخ حمزة راه معقول، الا كان شي انسانه معقولة مرحبا. كان شي وحده غتفلى غنتفاهم معاها. بلاتي نشوفوا شي بنت الناس هنا معقولة لهذا السيد. صراحة حمزة اقسم بالله هذا الولد جاني معقول. الله يحفظك. صراحة الا كان شي انسان هنا باغي العق معقول والله ما يخسر خير. هاد السيد راه بان ليا معقول. الله يحفظك الزيو، شكرا. والله ما والله داكشي اللي كاين راه قلنا لك. وصراحة والله انسان تيبان سبحان الله والله. الله يحفظك، الله يكبر بك السي الفقيه. نقولوا الحقيقة نقولوها، الا كان شي بنت الناس انا ناوية المعقول توكل على الله. الا كان شي بنت الناس هنا طالع اختي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. اختي بخير؟ لاباس الحمد لله. تفضلي يا اختي. تفضلي يا اختي. الو السلام عليكم، كتسمعوني؟ سمعناك وسمعتينا انت. ديري الكاميرا ديالك. ضروري ندير الكاميرا؟ بطبيعة الحال شتي شي واحد ما يديرش كاميرا؟ حيت كندير الحجاب. باينة عليك. عجبني تاشي bloque. يلا داركم سير تنعسي. هابطين على البواله اللي قلت لك. اري شي بنت الناس معقولة من العمر ديالها ما بين 23 عام و 26 عام، ياك هادشي قلتي؟ ها؟ داكشي اللي كاين سي الفقيه. ما بين 23 عام و 26 عام، شكون اللي عندها ما بين 23 عام و 26 عام؟ حتى 27 ماشي مشكل. حتى علاش؟ حتى 27 26 27 ماشي مشكل. حنا راه بغينا الولد، بغينا نزوجوها صاحبي. راه ما زوجت الدري غنسلخ مو شي واحد في هاد الليلة. انا تنقولها لكم. شي الا ما شي هاد البرنامج الا ما كناش غنزوجوا بحال هاد الشباب نقي. تتصلي يا خويا مرة تزي والله ما نكذب عليك. انت عورتيها صافي. يلا بدينا تنشكروا فيك اصاحبي. ولكن انت مرضي الوالدين. انت مرضي الوالدين. والله الا مرضي الوالدين. والله ما نكذب عليك. والله الا باين لك على وجهك فيك واحد السر، عطاك الله واحد السر نازل عليك، سيدي ربي هو اللي يعلم به. الله يحفظك، شكرا. والله ما كذبتش يا سي الفقيه، والله ربي اللي عالم. والله العظيم بالله العظيم الا فيك واحد السر ديال رضا الوالدين. بلا ما نقول لك السي الفقيه، والله الا ربي اللي عالم. وباش نكونوا واضحين، الا كان شي بنت الناس باغا الحلال تقدم ال client ديال الليمون، كاس ديال الليمون والحماله في الحرام راه كتقلبوا عليها. انا كنقولها لكم، غتزوج على راسك، ابقاي تدوري انت غتشربي كاس الليمون وغادي تقولبي. انا تنقولها لك، غتزوجوا على راسكم، ديروا الحلال. انا كنقولها لكم. شكون اللي مهتم بهذا السيد؟ بلاتي نشوفوا السي واحد شي بنت الناس هنا والله لا مهتمة. اللي كتحلف بالله من الصباح حنا كنطلعوا، طالعي الا بغيتي تطلعي طلعي، والله الا مهتمة راه حنا صيفطنا لك. الا كنتي شي بنت الناس مهتمة اختي، هاد السيد راه ما تلقايش بحالو. مهتمة بصح كاينه في المغرب مهتمة. يلا نشوف. طلعي اختي. سامعك. قتلوني هاد ال faux compte، قتلوني هاد راه غنشد شي faux compte. هاد ال faux compte ات اصاحبي ما فهمتش كديروا الكونطات ديال الدريات اصاحبي. الله ينعل بوها بليا فيكم، الله ينعل بوها بليا فيكم. ما كيلقى بنادم ما يدار كيمشي يدير compte ديال سامية ويدخل يبقى يخربق عليا انا. باز لك السي الفقيه، والله الا عندك الجهد السي الفقيه. طلع اختي. السي الفقيه ديري كاميرا اختي. شوف انا ماشي انا فيديوهاتي في الحساب ديالي ياك، ولكن دابا دايرة ماسك ما غاديش نقدر نفتح. دايرة ماسك تي هي يلا اش غنقول لك، امل صقر. بلاتي طلع اختي. السلام عليكم. وعليكم السلام. اختي مهتمة بهذا السيد؟ مهتمة. تبارك الله. اسميتك؟ شيماء. شيماء. شحال في عمرك بنتي؟ 23. شيماء 23 عام. فين ساكنة؟ في الرباط. الرباط. الرباط تبارك الله. قولي لي فايته مزوجه؟ لا. عزيبه؟ مازال. وقولي لي اش كديري في حياتك؟ انا كنقرا. فاش؟ تمريض. فاش؟ soignante infirmière. مزيان تبارك الله عليك، كتقراي مزيان. الحمد لله. خالي حمزة عجبك؟ تعرفوا بعدا عاد نشوف، انا ما كيهمنيش الجمال واش زوين ولا ما زوينش. ايوا انا كيهمني الجمال. اش بغيتو انا نلصق حدايا ما في ما يتشاف كي الشكوى. لا كان ولد الناس، المهم مقبول يكون راجل. راجل حنا ما عندنا غير يكون راجل، حنا خلي الراجل في الثقة. تقول لك انايا انسان خصو يكون زوين، يكون عاطي العين منظر. اش غنشوف فيه انايا حالته ايامو؟ خص يكون زوين اللي نشوف فيه يعني تفتح لي الشهية. عنده حقه في الزين ما شاء الله. واخا قولي لي انت كتكمي كتشربي؟ لا حتى حاجة من هادشي كندير. صلاتك محافظة عليها؟ لا كنصليش. مزيان، لا حلال لا حرام. واخا هضري مع السيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. مشرفين اختي. مشرفين اختي، سمعيني. مشرفين. كنسمع. شحال عندك من عام؟ 23 سنة. انا راه déjà درت النداء، انا كاين في الطاليان وخدام الحمد لله، وعندي 34 سنة، وبغيت شي مرا وما كرهتش تكون هنا في الطاليان من الاحسن. انت راه كاينه في المغرب. صافي ماشي مشكل، من حقك. وانا كنفضل تكون هنا. صافي ماشي مشكل. طلعتي ليا في صحتي انت يا هبط. انت غا ما عجباتك وليتي تقول الطاليان. حنا من في الاول ملي سولناك قلتي لي تكون فين ما كانت، كنتي دريويش، غا ما حدك كطول معايا هنا وما حدك كتعفر.